السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد كمال من طرف جينكو ديف. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ونطرقوا ان شاء الله الويب ديفلوبمنت اند ويب ديزاين. وان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نتعلموا الويب، كيفاش نصوبوا الويب سايتس فروم سكراتش. دونك هذا الفيديو ان شاء الله اللي هو اول فيديو في هذا البلاي ليست ديال الويب، غنطرقوا الحوايج اللي خاصهم يكونوا عندك، يعني how to get things ready for start. يعني خاصك ان شاء الله يكون عندك شي حوايج اللي خاصك انت تبدا بهم، بروجرامز، شي حوايج نصائح اللي خاصك تبدا بهم قبل ان شاء الله ما نطرقوا للكراش كورسز. الكراش كورسز هما راش دائما سي اس اس، جافا سكريبت، جيكويري، كلشي كيعرف هادشي، ولكن هذا اول فيديو اللي غادي يكون نقطه انطلاق ديالك في الويب. سواء كنتي ديجا قاري الويب وبغيتي تافونسي شي شويه، مرحبا بك. سواء ما كنتيش يعني ازيرو، هذا الفيديو ان شاء الله غادي يعاونكم. وما تنسوش باللي راه حتى هاد البلاي ليست غتكون ان شاء الله ستتضمن البي اش بي والفريم وركس الخاصه بالبي اش بي كلارافيل وسيمفوني. شنو خصو يكون عندي ان شاء الله الا بغيت نبدا الويب ديفلوبمنت ولا ويب ديزاين؟ وهاد القضيه هادي ان شاء الله هضرت فيها شحال من جروب، يعني في الجروب ديال لي فيليا اللي كتعرفوا. شحال من واحد متفقش معايا على قضيه زامب، يعني انك تصايب واحد اللوكال سيرفر عاد تبدا. الناس كومونطاو قال لك باللي راه الا كنتي غتصاوب بسيت ستاتيك لا داعي انك تستعمل زامب. وي متفق معاك، علاش؟ لانه ما كاينش شي حاجه ديناميك باش انني غنستعمل زامب. ولكن المشكل اللي وقع هو ان الناس اللي بادين في الويب واللي كيبقاو يصيفطوا لي يعني مشاكلهم بزاف، سواء في لاباج جينكو ولا في مون كونت بيرسونيل ولا حتى في الواتساب، كيقولوا لي هذا ما خدمش هذا ما خدمش هذا ما خدمش، كيكونوا يلاه بادين في الويب وما كيخدمش ليهم داكشي مزيان. دونك هادشي علاش انا كنريكوموندي انهم يخدموا بزامب. يعني البديه كامله اللي غتبدا في الويب تبدا بهادشي اللي غادي نقول ان شاء الله دابا. دونك اول حاجه غادي نانستاليها هي زامب. دونك واخا داكشي ديجا مانستالي عندي، ان شاء الله غادي نانستاليوه ازيرو. دونك غتمشي لزامب، وكاع لي ليان اللي غادي نخدموا بهم ان شاء الله في هاد الكور راه غادي يكونوا لتحت. وكنعاود ناكد لكم انكم ضروري انكم تصوبوا زامب وتخدموا باش تخدم على راحتك. واخا يكون سيت ستاتيك ولا ديناميك، من الاحسن انك تخدم بزامب باش انك تخدم على راحتك. وتتفق معايا ولا ما تتفقش معايا؟ دونك هاد الكور راه غادي تابلودا والناس غادي يتبعوه، واي واحد كومونطا وخلف هاد الفكره هادي ما غاديش نجاوبو، دونك غير يبقى تما. دونك زامب ويندوز، الا كان عندك لينكس ولا كان عندك ماك ممكن تيرشارجي من هنايا. دونك كليك ان تيليشارجمون، غنتسناو التيليشارجمون تدوز. دونك غادي نمشي نتيليشارجي زامب، وغادي نمشي نتيليشارجي فيزيوال ستوديو كود. والناس اللي كتخدم بسابليم، الناس اللي كتخدم حتى بالنوت باد، هذه طرق عجيبه. علاش كتخدموا بها جو سي با، وكتخليو احسن يعني the best programs to work with or to use ما كتخدموش بهم. دونك من الاحسن البروغرامز كما كتشوفوا في البيرو عندي كنخدم بهم اتوم، فيزيوال ستوديو كود وزامب. زامب هو واحد سيرفر لوكال اللي كنحط فيه لي فيشي اتش تي ام اس اس جافا سكريبت ديالي كيقراهم كيدوزهم على شكل انك خدام طالع في سيت عادي. ولكن ما تنساوش انا الخدمه في زامب ملي تكون خدام على شي بروجي اللي هو كبير. من الاحسن خاصك تقرا شويه على الفي بي اس وتقلب على الفي بي اس كيفاش كيتخدم. علاش؟ لانه السيت كما كتشوفوا انت في زامب ماشي هو كما غادي يمشي للسيرفر وكما غادي توسطا، بعض المرات ما كيخدمش كما كتشوفوا انت في زامب. دونك غتحتاج اتوم، تقدر تحتاج تقدر لا، لانه بعض المرات كتبغي تخدم جوج ديال البروجيات وممكن تحل جوج بروجيات في فيزيوال ستوديو كود. غير هو انني انا كنفضل انني نسيباري دو بروجي يعني في دو بروغرام. دونك هاد القضيه ما داخلاش في لو كور، هاد الجوج هما اللي غنحتاجو حاليا. دونك هاد سيغوين جيت باش هادشي غادي نوصلوا ليه ان شاء الله في الفريم وركس وحتى في النوت جي اس. اللي كيسول على جينكو ديف، هذه واحد راكورسي صايبتها ملي كنكليكي عليها كيتحل لي زامب، فيزيوال ستوديو وحتى فايرفوكس. ويعني تطرقا الى فايرفوكس هو من احسن البراوزرز اللي كنخدم بهم في الويب. دونك ان شاء الله تقدروا تانستاليو فايرفوكس وتخدموا به، هو اللي غادي نخدم معكم به الكور. علاش؟ لانه فيه اللايف سيرفر. وحاجه اخرى ان شاء الله غنطرقوا لها ان شاء الله عاوتاني في هذا الفيديو، هو اللايف سيرفر. هو انك تكون خدام كتكودي كنترول اس ولا تصوفغاردي الفيشي ديالك غادي يتريفريش لاباج اوتوماتيكومون، عوضا عن انك تبقى كل مره تريفريشي لاباج. غنتيليشارجيو فيزيوال ستوديو كود وغنتيليشارجيو حتى زامب. دونك هادو ملي غنتيليشارجيوهم ان شاء الله غادي ندوز للانستالاسيون اللي انا حاطها في الديسكدير. علاش؟ لانني ما بغيتش نبقى نتسنى في التيليشارجمون وغادي نتعطل عليكم شويه. دونك غنمشي للدرايف ديالي وغادي ناخد زامب وغادي ناخد حتى فيزيوال ستوديو كود اللي هي لانستالاسيون شويه عاديه. دونك دوبل كليك على لانستالاسيون ان شاء الله وسويفون راكم عارفين ما كاين حتى شي حاجه اللي هي مختلفه. لانستالاسيون بحال كاع لي انستالاسيون ديال لي بروغرام. دونك ما كاين حتى شي حاجه اللي هي مختلفه عن باقي
البرامج. بالنسبه للفيجوال ستوديو كود راه كاين اللي عنده فيرسيون 64 بيت وكاين اللي عنده 32 بيت في لو بي سي. باش تعرف انه 64 بيت ولا 32 غتجي تكليكي على السيستم اللي كاين في ليكون ديال ويندوز، او لا تدخل اكزيكوتي وتكتب ام اس انفو 32 ويطلع لك واش 64 ولا 32 وغتيليشارجي على حساب البي سي اللي عندك، او لا سيستم تايب والاوبريتينغ سيستم والبازد بروسيسور، يعني البروسيسور ديالك شحال اوبريتينغ سواء كان 32 سواء 64، يعني غتيليشارجي على حساب على حساب البي سي اللي عندك. دونك في اس كود تا هو راه نفس الانستالاسيون، دوبل كليك و الانستالاسيون سويفون. دونك ملي غادي نساليو ان شاء الله غتحطو بحال هكا. دونك انا اول مره غادي ندخل مثلا زامب وغادي نمشي نصاوب واحد الدوسي خاوي اللي غادي نخدمو عليه. علاش؟ لان عندي دوسي عامر بروجيات، خصني نبدل الدايركتوري باش نخدمو على واحد الدوسي اللي هو خاوي. دونك غتمشي لبوست دو طرافاي او لا ديس بي سي الا كان عندك بي سي بلونغلي. ونصيحه اخرى انكم تبداو تافونطاو مع لونغلي. علاش؟ لان لونغلي ان شاء الله هي لا باز ديال كلشي، تقدروا تستعملوها في شحال من حاجه وحتى في الويب. دونك غندخل لدوسي سميتو زامب وغندخل لواحد الدوسي سميتو ht docs. دونك انا غادي نصاوب واحد الدوسي نسميه CRS يعني كور، يعني بالنسبه لكم نتوما. دونك هاد الدوسي هذا غادي يبقى خاوي. دونك هاد الدوسي هذا هو اللي غتحطو فيه كاع لي بروجي اللي غادي نخدمو في HTML CSS ولي بروجي اللي جايين نتاهما من بعد ان شاء الله. دونك انت كداخل لزامب غتمشي للكونفيغ اباتش httpd وغدير كونترول اف في الكلافي ديالك، غطلع لك فايند او لا غوشيرشي، يعني سواء كانت لونغلي ولا فرونسي، وغتكتب دايركتوري اونتري، غتبقى طابي اونتري حتى توصل لهاد الدايركتوري اللي عندي انا هنايا ديال الاولانيه. دونك هادي غتلقى فيها غير allow override all و اوردر ديناي. المهم غتلقى هاد الجوج هادو سو سون دي بيرميسيون اللي كيتعطاو للزامب باش انه يقرا لي فيشي اللي كاينين في اللوكال سيرفر. ولكن يعني اغلبيتكم غادي يقول لي ما كاينلاش وغتخدم ليه مزيانه، ولكن من بعد غادي يولي يطلب منكم انكم تحطوا هاد البيرميشنز. دونك من الاحسن انك تحط او لا تبدا ازيرو مزيان باش تفادى المشاكل وما تطيحش في المشاكل من بعد. دونك هاد الدايركتوري غادي نحطها في الديسكريبشن، غتكوبيها وتحطوها عندكم، ومن بعد غتزيد عاوتاني تقلب على الدايركتوري غتلقى دوكيمنت روت، او الا بغيتو تمشيو مثلا كنتو ديجا خدمتو حطيتو البيرميشنز وبغيتو تلقاو هادي غتكتبوا جاست دوكيمنت روت غتطلع لكم يعني هي الاولى. فوالا دونك كاين جوج ديال دوكيمنت روت، كاين دوكيمنت روت وكاين دايركتوري. دونك الدوكيمنت روت يعني الروت، يعني كامل فين كاين لي دواسا وداكشي راه هو الاتش تي دوكس، يعني هو اللي حاطين فيه حنا كلشي. علاش؟ لانه خصو يجي يقرا الكومبوزر وداكشي كامل هنايا. والدايركتوري هي فين حاط مثلا دابا انت البروجيات. دونك حنا اننا كريينا دوسي سميتو CRS، غنجي هنا غتلقاه ديجا بحال هكا، غدير سلاش CRS. دونك سلاش سميه ديال الدوسي اللي كتبتي اللي كريينا فايل سيف ولا فيشي انجستري ولا انجستري سو. دونك عاد دير ستار، وعندك تكون داير ستار عاد تبدل الكونفيغ. الا كنتي داير ديجا ستار ودرتي كونفيغ وبدلتي شي حاجه في لي فيشي خاصك ضروري انك تستوبي وتعاود دير ستار. ماي اس كيو ال ما غاديش نخدمو به دابا، دونك ما لا داعي اننا نخدمو بستار. دونك دابا غادي نمشي لفايرفوكس ولا اوبيرا ولا جوجل كروم وغنكتب 127. دونك كاين اللي غادي يطرى لي هذا المشكل هذا، هو انه واخا دخلتي الدوكيمنت روت ديالك ما غاديش يديك لديك البلاصه. دونك شنو هو الحل؟ وكنعاود ناكد انني في هذا الفيديو غادي نحاول ان شاء الله نعلمكم كيفاش تفاداو جميع المشاكل باش انكم تخدموا في الويب يعني سيفلي اند كليرلي. سو غتمشي للديسك ديالك، غتمشي للدوسي زامب وغتمشي لواحد الدوسي سميتو اباتش او كونفيغ كونف والدوسي سميتو اكسترا. دونك كاين واحد الفيشي سميتو httpd في هوستس، يعني هاد الفيشي هذا كيتكلف لك بكاع الفيرتوال هوستس واللي هو باقي كيدينا نفس لو شومان اللي هو الدبليو بي. دونك انا عندي بزاف هنايا. دونك نتوما في الاصل غتدخلوا غتلقاو هادو خاويين ما كاينينش، غتلقاوهم بحال هكا فيهم دي دياز. دونك هنا غتبدل لو شومان ديالك وغادير سيف وعاوتاني غادي تستوبي زامب وتعاود ستار وغادي يدينا الدوسي اللي هو CRS. كما كتشوفوا ان الدوسي خاوي. دونك ملي انني وجدت
السيرفر ديالي شنو غادي نصاوب دابا. دونك نصاوبوا اول باج باش اننا نجربوا اللايف سيرفر واننا نعلمكم كيفاش تخدموا باللايف سيرفر وحتى المميزات ديالو. دونك اجيو نصاوبوا اول دوسي يعني اول بروجي تيست 1 وبيان سور غادي نمشيو للفيجوال ستوديو كود فايل اوبن فولدر وغتختار يعني الدوسي اللي صاوبناه ولا الدوسي اللي صاوبتي ودير سيليكت فولدر باش انه يطلع لنا كاع لي بروجي. كنتي باغي تخدم غير في لو بروجي ديالك كتختار الدوسي بوحدو اللي انت مصاوب فيه البروجي. دونك تيست 1 غادي نصاوبو اول فيشي نيو فايل ولا دير كنترول ان في الدوسي ديالك فيشي HTML وفيشي CSS. دونك غدير كنترول اس اولا سيف از وسميه index.html ولكن حنا غادي نحطوه في الدوسي تيست. دونك هنا دونك هذا فيشي HTML اوتوماتيكمون كيمشي في فيجوال ستوديو بانه HTML وممكن انك تختار اي لونغاج كاين هنا. بالنسبه لل CSS ماشي ضروري انك تسميه ستايل، تقدر تسميه مين، تقدر تسميه مون ستايل اللي بغيتي، غير هو ملي انتغري في HTML خاصو يكون نفس السميه مطابقه اللي مع اللي كاين في الدوسي. دونك كاين شحال من واحد كيقول لك سابليم باش مزيان هو انه كيكتب لك HTML كامل. اولا خاصك تعلم انت تكتب HTML وثانيا فيجوال ستوديو كود ما يمكنش انهم يتخلوا على هذه الخاصيه كيتميز بها سابليم. وانا غادي نجربها دابا HTML وتكليكي على هذه ماشي ايميت ابريفيشن كاين 4 غتختار هذه بالضبط غتختارها غيطلع لك HTML اللي هو السينتاكس ديالو الاصلي هو هذا. دونك غنسوفغاردي وغادي نجيو نغفرشي وغنديو تيست 1 غيعطيني اول حاجه اللي هي لاش 2. مرحبا بكم. دونك كنعاود ناكد لكم ان الدرس هذا الفيديو ماشي ديال HTML CSS وهادشي، غير كيفاش نوجد راسي. مازال جاي درس فيه ساعه ولا ما تقريبا ساعتين غادي نجمع فيه HTML كامل باش انكم ما تبقاوش تعذبوا مع البلاي ليست. والدرس الاخر اللي غيكون تابعوه هو ديال CSS اللي فيه حتى هو ساعتين باش اننا HTML و CSS نساليو معاهم في جوج ديال لي فيديو. ومن بعد ملي غيجي جافا سكريبت ولا فريم ورك داكشي غنبقاو نسيباريو كل حاجه بوحدها. دونك انا واجد حاليا الويب ولكن باقي خاصني حاجه واحده باش انني هاد الحاجه غادي تعاوني انني نخدم السيت ديالي ولا البروجي ديالي ولا الميني بروجي ولا حتى البيك بروجيكت بواحد الطريقه اللي غادي تضيع اللي ما غاديعش ليا الوقت. شنو هي اللايف سيرفر. دونك كما كتعرفوا الناس وكما كتسولوا انه ملي كدير سوفغاردي خاصك ضروري تبقى كل مره دير ريفريش. دونك واحد ديفلوبر قضى على هاد القضيه بهاد اللايف سيرفر اللي هو كنخدم بيه انا دي بروجي كبار ويعجبني. دونك انا نحيدو من هنايا باش نعاود نانستالي معكم ازيرو حيت شحال من واحد كيوقع لي مشكل. ناو فيو دي اكستنشنز غادي نحيدو من هنايا. دونك لايف سيرفر دونك هاد لي لين غادي نحطهم لكم ان شاء الله في الديسكريبشن لانه هو مديفلوبي من ريت ويك داي. هادشي ما تمشي لجوجل تكتب ريت ويك داي لايف سيرفر غيطلع لك الماركت بليس. يعني هذا هو خاص بالفيجوال ستوديو ولا فيجوال ستوديو كود. وهاد لين خاص بالاكستنشن يعني الاكستنسيون غادي تكون فايرفوكس. مالك الا تكتب فايرفوكس لايف سيرفر ريت ويك داي اولا غادي تمشي دايركتلي للديسكريبسيون ديال الفيديو غتلقى هاد جوج ديال لي لين باش ما تقلبش عليهم. دونك غدير انستال غيفتح لك ديريكتومون ولا كان عندك فيجوال ستوديو كود غدير اوبن لينك. وهنا الا كان عندك فايرفوكس هاد القضيه ما تخدم لك الا في فايرفوكس وتقدر تخدم لك في جوجل كروم على حساب. دونك ديجا هو عندي انستالي فايرفوكس خصني ريلودي فايرفوكس. دونك طلع لي انا في فيجوال ستوديو غندير انستال وغندير ريلود تو اكتيفيت. يعني خاصك ضروري انك تعاود تلونسي فيجوال ستوديو كود باش انه يخدم لك مزيان. دونك هو غادي يجي هنا في الجناب. ولكن واحد الملاحظه الا بغيتو تخدموا باللايف سيرفر خاصكم تختاروا الدوسي اللي نتوما خدامين فيه البروجيكت. يعني غادي نمشي سير اس تيست 1. دونك حنا خدامين في تيست 1 دونك هو خصو يدير لايف سيرفر على تيست 1. دونك غتدخل هنا او غادي يطلع هنايا جناب واخا طلع قويله ولكن ما غاديش يخدم لكم لايف سيرفر مزيان. ولكن من الاحسن انك تختار الدوسي باش هو يبقى خدام على هاد البلاصه بوحدها. غتختار جو لايف والبورت ديالو هو بار ديفو 5500 ولكن انا نبدلو طالع عندي هنا 7500. دونك فايرفوكس ما كاينش
ما كاينش لايف سيرفر. دونك لايف سيرفر فايرفوكس كيما كتبنا قبيله، اولا تدخل اللين اللي عطيكم انا في الديسكريبشن ودوا لي اجوتي على فايرفوكس ولا اد تو فايرفوكس. دونك غادي دير اد وغادي تزاد هنايا. الا ما طلعش لك في الجناب غتكليكي هنايا وغتمشي للكاستمايز وغتلقاه هو هذا. دونك غتهزو تحطو هنا، من الاحسن نحطو في شي بلاصه اللي زوينه بحال هنا. دير دان صافي غادي يولي خدام. دونك الا كليكيتي عليه غتلقى بلي داكشي ما مكونفيغوريش. دونك خصك نتا تكونفيغوري ازيرو. دونك كتكوشي هادي وغتختار اي دون وان بروكسي سيت اب، كتكون بحال هكا مديكوشيها تكوشيها وغتكتب http 127.0.0.1 اللي هو اللوكال هوست. وكما كتشوفوا البورت 5500 هو بار ديفو، ولكن على حساب البورت اللي طالع عندك هنايا. دونك طالع عندك 5500 وتكتب 2.5500. كان 7500 بحال البورت اللي عندي انا، حتى انا نبدلو غتكتب 7500 ودير ابلاي. دابا غادي نمشي للدوسي ونجربو دابا واش خدام. دونك غنخلي فيزيوال ستوديو في هاد الجهه ونحيد هذا كنترول اس. دونك كما كتشوفوا تبدل. الا كتبت مثلا اش 2 كامل، دونك كدير كنترول اس ولا كدير فايل سيف. شحال واحد كيقول لي شنو هي كنترول اس؟ كنترول اس هي سي تي ار ال اللي عندك في الكلافي كتقوم ركله ودير اس اللي هي هذه سي تي ار ال بلس اس كنترول اس باش انك تصوفغاردي الفيشي ديالك. دونك كيتصوفغاردا بلا ما كيخليك هو كاع تعذب براسك. هاد القضيه كتعاونك انك تكتب الكود ديالك بواحد الاريحيه وما يعني ما كتبقاش كل مره ترفريشي. وفيزيوال ستوديو كود عنده واحد اللايف بريفيور ديالو راه كيخدموا به تا هو الدراري، ولكن ملي غتولي خدام في دي بروجي اللي هما بلي فريم ورك راه ما غاديش يخدم لك هذاك البريفيو. دونك هذا كيساعدك انك تخدم في الفريم ورك كاملين في اي حاجه، يعني اي حاجه تخص الويب راه كيعاود يرفريشي. الدور ديالو هو يرفريشي لينا لو بروجي. دونك ان شاء الله وصلنا لنهايه هذه الحلقه اللي بريزونطينا فيها كاع داكشي اللي خصو يكون عندك باش تبدا الويب. وكما قلت لكم اتس ريكومندد باش يكون عندك زامب باش انك تخدم لو بروجي. كما كتشوفوا انك كتكتب كيطلع داكشي هو هذاك. وبالنسبه للناس اللي غايقول لك راه ما كايناش هذه القضيه، وي ما كايناش وما محتاج انني ندير زامب الا كنت باغي نخدم ببروجي ستاتيك. ولكن شنو العيب هو انه ملي غتمشي كل مره غادي تبقى تخدم مثلا الفيشي ديالك، ملي غتسهلي كل مره تهز هنا وتحط اولا دوبل كليك. دونك جو سي با ان هذه خدمه ديال ديفلوبر ولا ديال ديزاينر. دونك هذه هي النصيحه. من الاحسن انك تخدم لو بروجي ديالك واخا يكون صغير ولا غير ستاتيك ولا ديناميك ولا اللي كان، انك تعود تخدم عليه بهذه الطريقه اللي وريتكم كامله، وان شاء الله ما تلقاو حتى شي مشكل. دونك نتلاقاو ان شاء الله في الدرس الطويل ديال HTML الذي سيكون كراش كورس و CSS ان شاء الله. وان شاء الله تكون الدوره هذه مفيده جدا وتبارك الله عليكم. واي تساؤل سيكون ان شاء الله في خانه التعليقات، ونتمنى ان شاء الله انكم تبارطاجيو هاد الدوره لكي يعني تعمل فائده ويستفيد الجميع. ولا تنسوا الاشتراك في القناه. كان معكم محمد كمال من طاوله جينكو ديف. السلام عليكم.